هذا الكلام. ما تزيديش. كانوا يلعبوا deux matchs، لعبوا ماتش بعد نهار لعبوا جول، الليل جول. تحية للجزائر. إذا مدينة الحراش بتكريم حفظة القرآن وشخصيات رياضية. Parmi nous اليوم حاضرين كاين des anciens joueurs et des anciens dirigeants et des anciens joueurs. واش نقول لكم؟ À la fin نقول لكم مرحبا بكم، مرحبا بكم في مدينة الحراش. نقول لكم رمضان كريم، ربي يتقبل صيامنا وقيامنا وكل الحضور وخاصة اللاعبين القدامى. بهذه المناسبة أحييهم في مدينة الحراش، المدينة المضيافة، الدار الكبيرة، احنا نقولوا لها الحراش. خلوني استغل. ان شاء الله تكون هذه مبادرة حسنه في هذا الشهر الكريم، وان شاء الله هذه المبادرة تعاود كل عام ان شاء الله. كرمي، شكرا شكرا جزيلا. القدم الجزائرية من قدموا الجميل للمنتخب الوطني من تكريم، وكي تفكرت سيدي علي الله يرحمه، نشكركم. شكرا لك. أطلب من الحضور الجلوس. صورة رائعة أن يكرم. والسيد السلام عليكم. التكريم تاع اليوم تاع من طرف القدماء اللاعبين تاع اتحاد الحراش، هذا التكريم c'est la cinquième fois يديروه. نشكرهم على هذه المبادره، surtout ثاني كي زادوا كرموا quelques joueurs تاع المولوديه كيما الزنير، كيما العزيز لازازي الله يرحمه، les journalistes. يعني هذا التكريم ما داروش spécialement pour les حراشي، داروا beaucoup plus pour تانيك la famille sportive، ونتمنى لهم ان شاء الله تانيك النجاح يعني في les années اللي راهم جايين، في الايامات، في السنين القادمه. ونشكرهم هاد les anciens joueurs parce que راهم يديروا يعني في خدمه، يمدوا في une image، une bonne image على الحراش كمدينه وعلى الحراش وعلى كفريق. والله هذه مبادرة رائعة من جمعية قدماء لاعبي اتحاد الحراش، المدرسة الكروية التي أنجبت لاعبين كبار للكرة الجزائرية.